شوفو، ولكن اضطريت انني نمشي عنده. دخلت لعندو بقى كيقول لي بلي قترت من الغياب وبلي صبر عليا بزاف. قاطعتو قلت ليه ولكن راه كانوا عندي ظروف. قال لي هذا ماشي مبرر استاذ ياسر، انا مضطر باش نوقفك. ما كملتش مع الهضره وخرجت وزدحت عليه الباب. تعصبت حيت ما نقدر نشرح لحتى شي واحد اش عندي. بقيت كنقول مع راسي ياك الصفقه ديال الكتاب فيها استفاده للطرفين بجوج، شنو استفدت انا حتى لدابا؟ مشيت للدار جبت الكتاب وبقيت كنهضر معاه والو، ما كانت حتى شي ردة فعل. جبت الستيلو وبديت كنكتب الطلب ديالي اني ننتقم من المدير، ومره اخرى ما كانت حتى شي ردة فعل. تعصبت. واحد اللحظه شفت الجرحه اللي في يدي وانا نتفكر باللي الرسائل كامله كانت كتجيني ديما مكتوبه بالدم. جرحت الصبع ديالي وكتبت كلمه وحده: انتقام. ما كملاتش دقيقه حتى سمعت شي ميساجات وصلوا في التليفون ديالي. ملي قلبت لقيت شي تصاور وفيديوهات ورسائل ديال المدير اللي فيهم فضائح عليه وتقدر تدمر ليه حياته كامله. ضحكت ضحكه شريره، هزيت تليفوني ومشيت لعند جلال. قلت مع بالي حتى الغدا وتفاهم مع داك المدير. في الصباح مشيت ليستيا، دخلت نيشان عند المدير. ملي شافني قال لي لا كنتي جاي باش تطلبني غير رجع. فراه كلامي كان واضح معاك البارح بلا ما تضيع لي وقتي. جاوبته وانا مبتسم وعارف راسي شنو عندي. انا راه ما جايش باش نطلبك ساعة المدير، انا جاي باش نتفاوض معاك. وجبت الفيديو وريتو ليه وقلت ليه دابا الا شافوا الناس هاد الفيديو واش كتظن بان غتبقى خدام هنايا؟ وإلا شافتو مراتك شنو غتكون ردة الفعل ديالها؟ هو بقى غير حال فمو حيت عارف راسو ما خلى حتى دليل. وقال لي منين جاك هادشي؟ قلت له ماشي مهم منين جاني، المهم شنو غنطلب في المقابل. انطق وقال اشنو بغيتي؟ اولا نرجع للخدمه ديالي، ثانيا نقدر نغيب فوق ما بغيت، وملي نجيب لك شهاده طبيه غتقبلها وانت حاضر الراس. بان ليا بلي اقتنع بهضرتي. خرجت فرحان ومشيت لقسمي. التلاميذ فرحوا ملي رجعت حيت كنت مفاهم معاهم. دازت الحصه زوينه. ملي ساليت كنت كنتمشى حدا البحر وبان لي الكرسي اللي كنا كنجلسو فيه ديما انا ومريم اللي قلبت لي حياتي كامله ومشات وخلاتها مرونه. وصلني ميساج في التليفون كان خاصني نمشي للدار حيت عندي مهمه جديده. مشيت حليت الكتاب وما عارف شنو غيتسناني هاد المره. لقيت واحد الاسم مكتوب، كان هو محمد العاصمي. ما عرفتش شكون هو، ولكن المصيبه هي اللي جات من بعد حيت طلبوا مني باش نصفيها ليه. اش غندير دابا؟ اش هادشي تاني؟ هادشي غادي وكيصعب. انا مستحيل نفكر نقتل. بديت كنغوت وكنطلبهم شويه وهي تبان تصويره الوالده في الكتاب. قلت لهم لا لا صافي غندير داكشي اللي بغيتو، ولكن باش غنقتلو؟ درت حتى كنلقى فوق راسي واحد الخنجر كتبوا لي بلي راه ملعون، جرحه وحده منه كتقتل. هزيتو وخرجت. شكون هاد الشخص وشنو عنده مع الجن؟ شنو قصتو؟ قصدت العنوان اللي عطاوني لقيت بزاف ديال الناس خارجين. ملي سولت قالوا لي بلي هذا دار واحد الراقي معروف، الراقي العصامي ناري. خصني نقتل رجل صالح. الله يا ربي نهايتي غتكون خايبه، ولكن ما عندي ما ندير. درت راسي واحد من الناس اللي داخلين يزوروا الراقي اللي كيصرع الجن. بلاتي طاح ليا واحد البلان في راسي، علاش لي ما نعاودش ليه قصتي يقدر هو يعاونني ويفكني من هاد اللعنه. تسنيت حتى خوات الدنيا ودقيت عليه. جا واحد الراجل باش يدخلني لعندو. قلت ليه بلي هذا موضوع خطير وبغيت نكون غير انا وياك. ملي خرج السيد جبت الكتاب. الرقم اللي شافو تصدم بحال الا كان عارف شنو فيه. سولتو واش الا عاودت لك قصه ديال هاد الكتاب غتقدر تعاوني؟ جاوبني انا غير سبب وغندير اللي قدرني عليه الله. عاود لي عليك الامان. حسيت بالراحه ملي سمعت كلامه. عاودت له هادشي بالتفاصيل وكان كيسمع لي وهو مهتم وما حاولش يقاطعني. وفي الاخير قلت ليه بلي راهم صيفطوني نقتلك يمكن حيت خايفين منك. قال لي قرب عندي. بدا كيقرا عليا وانا كنحس بالعافيه شاعله في الداخل ديالي شي ساعه ولا اكثر. عاد بديت كنحس بشويه د الراحه. ملي سالا قال لي اول حاجه خاصنا نحرقوا هاد الكتاب حيت هو اللي كيربط بيناتكم. كنت خايف بزاف من اني نحرقه، ولكن خديت قراري. خاصني نلقى شي حل لهاد اللعنه وهاد السيد غيعاونني. قال لي اجي معايا. دخلت دوشت عنده وتوضيت وعطاني واحد الجلابه ديالو. قال لي دابا يلاه نمشيو. ما كنتش عارف راسي فين غادي ولكن كنت تايق فيه.
وحتى هو كان عارف راسو شنو كيدير. ركبنا في طوموبيلتو ومشينا شي نص ساعه حتى وصلنا لواحد البلاصه خاويه مقطوع فيها الحس. جبت الكتاب وعطيته ليه وبدينا كنسمعوا شي اصوات غريبه. قالوا لي غتندم غتندم، وهو كان كيقول الدعاء وما كانش مهتم بيهم. خدا الكتاب ورماه في الارض وشعل العافيه وهو كيتحرق والغوات كيزيد. حرقنا الكتاب وخليناه كله رماد. حسيت بالراحه وقلت اخيرا تهنيت من هاد اللعنه. من الاول كون درت هادشي يمكن كنت غنقاد مريم، ولكن شنو كانت كتقصد ملي قالت لي بلي اللعنه ما مرتبطاش غير بالكتاب؟ سلمت على السيد، عطاني شي ما وشي عشوب ووصاني باش نشربهم، ووصاني باش نبقى ديما على وضوء. خليتو ومشيت، وانا غادي في الطريق قربت لداري حتى جاني واحد الاتصال من عند الوالد. قال لي ضروري خاصك تجي دابا. بلا ما نفكر شديت الطاكسي لمحطة القطار، خديت التران وقصدت مدينتي اللي تزاديت فيها وكبرت فيها. وصلت، دخلت للحومة حتى وقفت في باب دارنا وسمعت غوات اختي الكبيرة. بديت كندق بالجهد. حل ليا الوالد وقال لي تعطلت يا ولدي. خليته وطلعت كنجري. تلاقات لي اختي في الدروج وعنقاتني وهي كتبكي. دفعتها ومشيت لبيت الوالده، لقيتها مغطيه كامله حتى وجهها بإزار. ملي عريتو لقيتها كلها مقموشه. ما نقدرش نوصف لكم احساسي في ديك اللحظه. كنت كنتقطع حيت عارف انا السبب، وما عمرني غنسى هادشي، وما عمرني غنسامح راسي. في الجنازه كان كلشي كيبكي الا انا، كنت غير مصدوم. بقيت مع الدار 3 ايام. الوالد كان كيقول لي بكي بكي باش تخرج، ولكن انا ما كنتش قادر. رجعت للدار وبديت كنغوت بوحدي. اش بغيتو عندي؟ خذوني انا، علاش قتلت امي؟ صباح ملي فقت عيطت للراقي وكان كيقطع عليا. مشيت عنده وقلت ليه بلي راهم خداو مني الوالده وبلي داكشي كامل اللي درنا ما فاد في والو. بقى كيسولني وقال لي الحل الوحيد اللي بقى عندنا هو تمشي للبلاصه اللي بدا فيها هادشي كله، وانت الوحيد اللي تقدر تفك هاد السحر، وعافاك ما تبقاش ترجع هنا حتى راهم كيهدوني بعائلتي. خرجت وخليتو، مشيت نيشان للدار اللي كانت ساكنه فيها مريم. دخلت وبديت كنقلب في اي بلاصه باش نلقى العنوان ديال الجده ديالها. لقيت واحد التصاور قدام، بقيت كنقلب فيهم، وسطهم واحد البرا حليتها، لقيت مكتوب فيها من مريم الى ياسر. كنت عارفك غتجي لهنا، عارفك باللي باغي يطلع غير ديك اللعنه. انا الصراحه ما عارفاش شي طريقه حيت جربت وما قدرتش، وعاد راهم كيحاولوا يمنعوني باي طريقه. قتلوا اقرب الناس ليا، وحتى انت الا حاولتي تخونهم غير اي اديو الناس اللي عزاز عليك. انا خليت لك واحد الصندوق تحت الفراش، ما عرفتش ولكن يقدر يفيدك في شي حاجه. حطيت الرساله ومشيت خديت الصندوق، كانوا فيه بزاف د الحوايج، صور قديمه ورسائل ودومه. بديت كنقلب حتى طحت على واحد الصفحه من جورنال قديمه كان مكتوب فيها على واحد الجريمه القتل اللي وقعت في واحد الغابه في الجبل. تما عرفت باللي العنوان هو هداك، وقررت نمشي لديك البلاصه. ملي وصلت للجبل لقيت واحد الدار مهجوره قديمه بزاف. فكرت الهضره اللي قالت لي مريم باللي جدها كانت عايشه بوحدها في ديك الغابه. تما عرفت باللي هذيك هي دارها. دخلت بلا ما نفكر، اصلا ما بقى كيهمني والو. لقيت الدار كلها مخربه، كان ظلام، ما عرفتش راسي فين كنعفط. شعلت البيل ديال التليفون، بانوا ليا شي خيوط وشعر وعظام وطلاسم بزاف ديال الكتوبه. بقيت ليله كامله وانا كنقلب وكنقرا دوك الكتوبه على الله نلقى شي خيط اللي يوصلني نفك هاد المصيبه. والو، ما لقيت حتى شي حاجه. تعصبت وبديت كنغوت وكنتفكر الناس اللي مشاو ضحيه لهاد الشي. شويه حتى كنسمع واحد الصوت كيعيط ليا، ما خافيش عليا. جلال، شنو كدير هنا؟ قال لي باللي كان تابعني ملي خرجت من دار مريم، ولكن كان في شكل جاني بارد وماشي صاحبي اللي كنعرف. قلت لي خاصك ضروري تمشي من هنا عافاك. بدا كيضحك وقال لي ما كنتش عارفك خواف السي ياسر. بقيت مصدوم وما فاهم والو. قال لي واش وصلتي لشي حاجه؟ قلت لي واش انت عارف؟ قال لي راني عرفت كل شي. انت ما تستاهلش هادشي اللي جاتك فرصه حتى لبين يديك باش تحقق كاع احلامك، ولكن انت غير خواف. قلت ليه جلال شنو كتقول؟ كيفاش عرفتي؟ جاوبني وقال لي انا هنا باش ناخد داكشي ديالي. بقيت حال فمي ما فهمت والو. شويه تبدل صوته
ولا بحال شي مرا شارفة داخت بيا الدنيا. كنقول ما يمكنش، انت ماشي صاحبي اللي كنعرف. بقى كيضحك ونفس الصوت ديال المرا، وهي تقول صاحبك كان طريق باش نوصل ليك. انا خديت الجسد ديالو، بقيت كنغوت فين ديتي صاحبي جلال، جاوبيني. ما تخافش، انت دابا شويه غادي توصل عليه من بعد ما ناخد داكشي ديالي. كملات وقالت فين درتي الكتاب. بقيت كنسولها شكون انتي، قالت لي انا اللي بديت هادشي كله وانا اللي غنساليه. سولتها واش انتي هي جدة مريم، ضحكات بواحد الصوت مرعب. ودابا فين هو الكتاب؟ كنت خايف نقول لها راني حرقته، بقيت متردد وفي الاخير قلتها لها. ما نقدرش نوصف لكم المشهد اللي شفت من موراها، فين يبان افلام الرعب. حاولت نهرب حتى تهزيت وتخبطت مع الارض، فقدت الوعي. ملي فقت لقيتها رابطاني وراسمه واحد النجمه بالدم. لقيت راسي كنزف وكلي مجروح. عرفت باللي نجمه مرسومه بالدم ديالي. بقيت كنغوت باش تخليني. خدات لي شويه من شعري وبدات كتقرا، ما عرفت شنو كتقول. هزت واحد الشاقور وبغات تصفيها ليا. انا استسلمت، غمضت عينيا وقلت هذه هي النهايه يا ياسير. شويه حليت عيني حتى كنلقى الراقي شاد ليها يديها وما خلاهاش تضربني. رش عليها واحد الماء في عينيها، بدا كيفكني. قال لي يلا خاصنا نخرجوا من هنا. جرح راسو، خدا الدم ديالو ودارو فوق ديك النجمه، وهي بقات كتغوت وكتحرق قدامي وهو كيقرا القران، وهي كتزيد في الغوات حتى تبخرات. شد ليا في يديا وقال لي على سلامتك، راك تحررتي. ما كانش عندي الجهد باش نسولو كيفاش ولا علاش. هذه اخر حاجه عقلت عليها. ملي فقت لقيت راسي في دارو. قال لي واخيرا فقتي. سولته وانا شحال وانا ناعس. ضحك وقال لي ماشي بزاف، غير سيمانه. قلت ليه فهمني شنو طاري. هذيك الساحره كانت بايعه روحها للشيطان، داكشي علاش بقات معلقه وكان خاصها جسد جديد باش ترجع للعالم المادي. ولكن علاش اختارت صاحبي؟ صاحبك كان شاك في شي حاجه وباينه غيكون عرف كل شي، ويمكن يكون كاع سبقك لداك الكهف. داكشي علاش كان ساهل عليها